من مهرجان اسكندرية السينمائي معانا المخرج أحمد طارق، أهلا بيك. اهلا بحضرتك، اهلا وسهلا. إيه رأي حضرتك في المهرجان السنة دي؟ والله مهرجان اسكندريه زي عادته تماما، هو مهرجان هو اللي بيمثل مدينه اسكندريه سينمائيا وفنيا وثقافيا. مهرجان له اهميته وله شعبيته، بيحضروا له نجوم مصر من كل انحاء مصر بل ومن الوطن العربي كمان. وما زال دايما يعني مهرجان رائد في مجال السينما، ومهرجان يعني له ثقله بقاله 33 سنه. اتفرجت على الأفلام اللي بتتعرض في الشيراتون؟ انا ما اتفرجتش على كل الافلام لكن اتفرجت على معظمها. يعني المهرجان السنه دي الحمد لله يعني في تشكيله من الافلام من مختلف البلاد العربيه. بصراحه افلام جيده جدا وانا شفت معظمها يعني. بصراحه من اكتر الافلام اللي شدتني في المهرجان الفيلم الاماراتي عاشق عموري. عاشق عموري. ولفت نظري للفيلم ان اولا السينما الاماراتيه هي سينما وليده، يعني لسه بتبدا دوله الامارات الشقيقه بتبدا يعني اول خطاها في مجال السينما. فطبعا كان ده يعني سبب كاف ان يكون الفيلم بتاعهم فيلم مميز داخل المهرجان. بالاضافه لان مؤلف الفيلم اختار يعني قضيه مهمه جدا، قضيه الحلم لما يبقى شاب في سن المراهقه، طفل عنده 12 او 13 سنة بيحلم حلم وكل الظروف اللي حواليه بتعارضه، ازاي بيقاوم علشان يحقق حلمه وفي نفس الوقت يحافظ على احترامه لأهله ولوالده ووالدته. فطبعا الفيلم ده انا بعتبره بيقدم قيمة، مش بس قيمة فنية، لا هو كمان قيمة اخلاقية للجيل الجديد، ان هو يفضل مثابر على حلمه وفي نفس الوقت يحتفظ باحترامه لأهله وما يتمردش عليهم حتى لو هم وقفوا ضد حلمه. لا، شكرا.